الحاجة الله يرحمها كانت معاونتني في النص. ناس يقولوا الخير مرا والشر مرا. يا خويا انا خواتاتك نلبسهم الابيض، واحدة نديرها في هاد العين والاخرى نديرها في هاد العين. يا اختي راني غير رايحة الصباح نلقاك ترشي، عشية نلقاك ترشي، القايله نلقاك ترشي. اي حرزي ما تجيش la prochaine fois، vraiment غادي يكون واحد spectacle هبال. خليك صاحبتي وحدك، لا ما جايش، كونك هانيه كون معي. بما يخص العالية راني خايفة طيح لنا في ال piscine نعشو نسلكو فيها. راهي عندك بنت معاه، عرفي زيدي ولدي. على بالك بويا من نهار تفوت الشيبانيه الفرحة ما دخلتش عندنا للدار. ولو كان يلعب الاولى والزوجة والثالثة يعاود يجبد راسه يدير لنا الدراهم. قول لي projet شا درت فيه الدراهم وراها l'avenir تاعك. لو كان ما نتفاهموش على هم الدنيا، نتوما هنايا في الارض وحنا في l'hôtel، ولا شكون اللي جاب لكم رزقكم؟ انايا ملي شفتك تتبع على المسرح عرفتك باللي الخيوطه غادي يتخبلوا. دمرتها وراح وخلانا هنايا. ادي روح روح صاي بيني وبينك اقطعها، ايا راه تلعب. دير في حسابك باللي من اليوم غادي نبقى نديرونجيك ونعاود تاع الصح. خواتاتك ما يبغولكش الخير، بصح انايا مرتك. راني مع الخدمة، شركة تاع بابا تقرقيشه خدامه، جيت نريح راسي شوية هنا.